رايح لباشله. Squad هنا، squad. Push وانا غطرك push. يلا. بس شنو نسوي؟ تحالف، واقف تحالف واقف. هلا. يا شباب جواب. متابعينك والله. لك شوف، تعال تعال، يعرفونا ذولي من المتابعين. تعال. والله. والله تعال ايكو. هذا شو يكتب؟ دير بالك. وين ضرع جيتك؟ يمي يمي يمي، تعال تعال تعال. سوي لي طار. ما اعرف شلون. شوف رقم 4 يركض سريع، رقم 4. هو كم الف يمشي 100,000، ما ادري شلون بعد يختفون. هلا والله شباب بنات، رجعنا وياكم فيديو جديد من سلسلة ال bot. اليوم سوينا مقلب انا وال YouTuber ايكو باثنين بنات اجنا من العام، وراح تتفاجئون بالصدمة مالتهن. وسوينا تحالف بنهاية ال game وي ناس عرفونا احنا YouTuber، وما احب احرق عليكم هواي بالمقدمة. خلونا like واشتراك اذا ما مشتركين، وعلقوا تعليق حلو مثل وجوهكم الحلوة، ورابط الانستا مخليكم جو بالوصف اللي حابب يجي يشارك، وخليكم بمسابقة على حساب بوجي. وما احب اطول عليكم هواي بالمقدمة، خليكم ويا الفيديو ومشاهدة ام الممتعة. واقف واقف. لواعيب. نعدل الخريطة. يعلمونا اللعب. اي عاد خطأ اول شيء. انا كتبت. قبل وي ما يطبون قبل نطب. اريد لواعيب. انا كتبت اي واحد ينزل قبل انزل game. اي على السريع. يشوفون victory ويشردون. كتبت. شنو هاي؟ ما حد يجينا، ما حد يحترمنا. اي والله ما حد يعبرنا. بكاتره. يلا شنو ما حد يدز دعوه؟ ما حد منطينا وجه؟ ما راح اكتب مرة ثانية. نكتب انا مرة ثانية. اريد لو عيب. ما كان بعد 10 ثواني. شنو هاي؟ يعني صار دقيقة ما حد يجيني، والله عيب علينا، ما حد والله العظيم. حيدار. قاعد يحترم فيكتور. اي والله نكتب على الدردشة العالم. والله فضيحة يا اخي، مو فيكتور ضيم هذا. لك ماكو والله، صار دقيقة زيت ماكو. ترى يلا اكتب بعد. يلا اكتب. يا بني نريد لواعيب، لواعيب يحصلون ثواب. لك عاش. دعوات. جن اثنين. يا الله يلا انزل انزل قبل لا يشدون، انزل. Welcome to PUBG Mobile. حتى عشان نظيف. بو هاي ملابس. صار حاج صار. صار. بو الملابس حيدر. شوف هالواد. والله. لك اوه. كل لبسه زي واحد. هاي زي واحد لابسين، ها شنو هاي؟ زي موحد، كل هالناس نفس الشيء. شنو عندهم مدرسه ذولي؟ هذا اسمه والله ما حيدر نفسه. كاره. وين؟ هذا عند نسر. حيدر وين؟ شوف عند نسر، هاي دلوعه عند نسر. لك عوش. اعطيني نسر دلوعه. دلوعه اعطيني نسر. دلوعه. النسر ابداع تمك، تعطينا النسر. وش دلوعه؟ يا هي وينها؟ وين البنية؟ وينها؟ رقم 3 بنيه. رقم 3؟ بالله احكي. احكي عليك. ايه دقيقة مين قال لك نزلنا؟ انت طفرنا، انت طفرنا. هاي الطفرة عندي، وكمان ما اعرف اقمص، قمزونا انتم. يلا. حيدر هاي اول مرة العب ويا بنات يا ابوي، مو صوت عليها. لك هاي دلوع قاط طيارة. ولك شنو؟ لك هاي بنية قاط طيارة. ولك خلينا نفتح اللعبة احسن لنا. ولك شنو؟ خلينا نفتح اللعبة والله. دلوع شنو دلوع؟ قد يعني خرب ابوي. لا بس لك وين؟ انت فلوس. رقم 4 تحكي عليك. وين شاكلك؟ حسنا تقييم. هاي القمزة عندك القمزة. ولك انا ما اعرف اقمز، وين اقمز؟ اقمز هنا؟ قمز هنا هنا انا bot camp. يلا هنا، وين bot camp؟ وين هي؟ اي هاي bot camp اشرتك عليها. والله؟ نلعب تقييم. يا bot camp اسمها؟ اي هاي يصورون بها باليوتيوب، يسوون بها طارمنه. طارمنه؟ هاي شنو هالطارمنه؟ جديدة هاي. هاي يطير وينام. شلون علمني؟ ما اعرف ليه. وكان ما اعرف. هو بس اسمها طارمنه اعرفه. يعني اسوي طارمنه، اقول طارمنه واطير؟ ايه. انا وصلت ال bot camp. انزل هنا، انزل بالبداية، انزل بالبداية. ارجع ارجع شوي لورا. ارجع؟ هنا؟ انت يا من اربع باراشوتات. ها شنو الباراشوت مالتي ملون؟ اخي احنا فقاره ما عندنا، هم عندهم. هاي شنو هاي؟ هاي شو اسمها هاي؟ اكو ناس ينزلون ويانا لا. لك شوف هاي طيارة تمشي تختفي ولك. هاي شنو؟ ايش فيك؟ يختفي رقم 3. شلون هيك؟ ولك تعال سلام. هذا دير بالك. وين ضلع جيتك؟ يمي تعال. سوي طار ما اعرف شلون. رقم 4 يركض سريع رقم 4. ولكم 1000 يمشي 100,000 ما ادري شلون بعد يختفون. ها شلون يركضون؟ والله ما ادري شلون علمونا. وش علمينا شلون؟ ايه دوس عليها. انطيك 4 وعلمينا. الف. ما يطفر ليش؟ ما يطفر ليش؟ شلون يطفر الحائط؟ قمز ولك هاي شو قمز. هلا قمز صلوات قمز. انا ما اطب من البيت من الباب كله من الشباك. جديدين على اللعبة؟ انت شنو جديدين على اللعبة؟ وكان الشباك ما بيجام. الشباك مو كتبنا نريد لواعب يعلمونا اللعبة. شنو؟ وكان الشباك ما بيجام. وين؟ صدق اقول لك شنو شو ما بينجام دني. خليه جام. شنو هسه فردحي؟ هذا ما بخش يبني. هذا المقاول زبالة. اي والله زبالة. شنو؟ اخ شنو هذا ابو رمانه؟ منو هذا؟ منو هو؟ هذا ناس. اخ لا شنو؟ قتلوا رقم 3. فوق. اخر شيء علاوي. قتلته والله قتلته. شكل واحد. ارجع رقم 4 اخذ كفر. خلنا اقومك فوق. قتلته. سوي لي مغذي، سوي لي انعاش. شديت لك مغذي اصطناعي. راح تقوم شديت لك مغذي اصطناعي. دوس على قلبي خليني انبض. يلا اقرا عليك هاي الفسفس قوم. هذا واحد. وين؟ قتلته والله قتلته. شوف 4 رقم 4 ينبطح. عود ليش ينبطح؟ والله ما اعرف. هذا يزرع حشيش يسوي؟ يخاف يقتلونه يمكن. ما ادري يزرع. لك هاي خطه تكتيكية عندهم، خطه تكتيكية. اي والله كل شيء يسوون ما شنو هذول ضيم. تعال راح اكل اندومي يزود الدم لاندومي هذا. اخضر اندومي. اعطيني اياك. تعال يمي. في فلفل حار ولا لا؟ لا بدون فلفل حار هيك. ادور طاوه اني قبل جوعان ما متريق. بفول فيتامين هذا كاتبين عليه كتابه. لك هذا سوى هاي مال شو تسوي؟ الطاوه خلينا نقلب بيض خلينا نتريق. اي قلي ماي الطاوه قاعد ادور عليها ماي. الو والله هاي تقلب بواق. تعال صدق شنو بواق؟ شو تبوك؟ والله ما ادري. تقلب بواق كيل او شنو هاي كيل؟ ما ادري والله. كيلو 8 يعني لو طماطم شنو؟ كيالو يبيعون شنو؟ كل مدري تقول كل مدري كل مدري شنو يعني كل لو كل شنو كل؟ واحد يم. قتلت. شنو هاي النت فاصل وقعت عود شنو هاي؟ شنو نت فاصل؟ ترجم لي انا ما اعرف اقرا ترجم لي. هذا ايش كتب رقم 3؟ بقول بوتات. النت فصل وقعت. شنو هاي؟ شنو هذا رقم 3 ايش كتب؟ خاف يغلط عليه. ترجم لي انا ما اعرف. ايه قال لك انت bot ما ادري شنو ما تعرف تلعب طالع. ولك bot يعني قوي يعني جاي قال لك انت قوي. وشوف لعبي بعد ما يوقف لعبي قام يركض. يقول انتم بوتات يعني احنا بوتات قويين يعني اقوياء. هاي جاي تمدح بيك. لا والله هاي شلون جاي تركض؟ تعلمني ولك. ولك شرب بيبسي وركض. اشرب بيبسي اشرب هيك مثلي. اشرب بيبسي هيك. ما عندي. هاك هاي بيبسي اشرب هاي. اعطيني واحدة حتى يصير سريع لاعبي. اوقف. هاك. يلا دوس مشي. ما ركض. لك انت شباب ها؟ شوف هاي دوسة قدام يصير ركض سريع. لقدام كلش اسحبه؟ بس اي الدريع يلا يركض سريع، الدريع اول. بالعباس ما يلزم بعد. اركض يلا دوسة قدام. شوف هاي هذا ابو دريوع يسمونه. شنو هاي؟ اقول لك تعالوا يلا شوف هاي السوالف. واحد وهاي شو هاي ساكتة رقم 3 ما تحكي. شنو انت رقم 4 صح؟ احنا جبناك الصح لو تكتله. والله ما ادري غير انتم تعلمونا. جاناكم رقم 3 شو ماتت وسكتت، يعني اللي يموت بعد ما يقدر يحكي شنو؟ ها؟ هاي السيارة كذب علينا رقم 4 من ساعة يقول انت تبوق وهسه كذب علينا، يقول يمي ناس ماكو يمي. كذاب ماكو ناس. شوف والله ناس، والله ناس ب school. ب school وين هاي school؟ وين عطله ماكو school، كورونا بيها ما يصير. اي والله ماكو، وين اكو دوام؟ وين اكو ناس بيها؟ وين هم؟ هي وينها school؟ ليش فيك؟ دوام شو ما تسكت؟ هي وينها school؟ احنا ندلها school وين؟ لك school هاي صار يم boot camp. هي وينها boot camp؟ عندنا boot camp، عندنا ال school. لك هاي boot camp يسوون بيها طار منه، هذا يطير ويحط. شنو هذا؟ شو كتب رقم 3؟ ترجم لي. ايش كتبت؟ ترجم لي ايش كتب، خاف هذا يحكي عليه. خلنا نقرا. اذا غلط عليه قل له اجي اكل لك. بس ما تسمعوني. كلت. زين انت هي مو يمش باي ما تجي يمش تحكي. لا مو شنو لنا خوات؟ مو الساعة قالت اختي. اخاف ذني توم وجيري. هن توم اخوات. اقول لك تعال شنو هاي الطار؟ بس تعال تعال شوف، بس تعال تعال شوف، اباوع بحسره على هذا، على هاي قطيب بيبسي، اخ اباوع بحسره بقلبي. يلا اصعد اصعد. اقول لك انا سايق شي سحب ترى ما تعال. والله عم محظوظ هاي ما يسوون هيك مدارسنا. والله ما ادري احنا حتى ابات بيها، احنا راح اتزوج بيها، اشوف لي مع المو اتزوج بيها المدرسه. ما تاخذنا خيك، انا هم زوجنا وياك. ما اريدك. ليش؟ وانا حصلت احنا المدرسه. يقول لك شنو هاي؟ بيها طابق ثاني. كعوش. شوف هذا رقم 3 ترجم لي ايش كتب لي. هذا جاي يغلط علي. يضحك يضحك. يضحك؟ اي والله يضحك. لا هلا بضحكته، ايش كبره ضحكته، حلقه ايش كبره؟ حلقه شبي شنو؟ واحد. ثالثة. والله انا كارت ماكو ما شنو هاي؟ شنو انا ضيم؟ شنو ليش تمشي هيك انت؟ شو لعبك يمشي صفه؟ صار بي انفصام ما شخصية، اللاعب انفصم. بيك سلاح ما يمشي عدل. لا صفه اخ. عبالك مرة حامي طالع من السجن. ما ادري شنو هذا explosive. خطير هذا رقم 4 خطير. كارثة. دخان دخان. وين عاصفة رملية هناك. وين؟ عاصفة دخانية. والله؟ هاي شلون؟ عاصفة يسوون ما شلون؟ رقم 4 تعرف تسوي مثلهم؟ خلنا نرمي على عاصفة فوق. اي اعرف. هذا دخان دخان هذا ابيض ابيض. يلا. شلون ذاك واحد يركض هناك؟ فوق ذولا ما يموتون حاطين درع. طقيته والله طقيت، اخ طقني. خلنا نشرب بيبسي سريع كثير يرجع دمي. اللاعب اقول لك رقم 4 اعطينا اللبس اللي عندك. رقم 4 4 اعطيني لبستك. شو اسوي؟ اريد البسها اريد البسها. تعال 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 خلينا ناخذ بدلة هذا، شوف حالاتي. خذ سيلفي بيها، خذ سيلفي. اي هو اريد اخذ سيلفي. تعال تعال، شو ما اعطيني اياها؟ اقول لك ما اعطيني اياها. وش تعطيني اياها؟ ما اعطيني اياها؟ هاي سحبيها ثلج شلون؟ شنو حاطتها بالثلاجة يمكن لو بالمجمدة. لا مفرطية. لك تعال تعال شوف صار بيها. تعال جايك تعال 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 جايك جايك. تعال شوف ايش صار عندي. وقفوا هكرات هكرات، خلينا نشط عنهم عمي. يسوون طار من عمي. تعال شوف صار، شوف شوف شو انا صار عندي. شوف. شوف. شنو هاي؟ شنو؟ ليش جبتها؟ ما ادري، جاي اركض وصارت هيك. ها. غلطتني اياها؟ شلون؟ ها شلون هاي؟ ما ادري، هكر هذا، هكر يمكن. لا بتحول. تعال تعال، وين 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 وين؟ وديني على المكان اسوي مثله. تعال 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 وراي، تعال تعال وراي، تعال وراي. شوف شوف هنا، هنا وقفت. ها؟ وقفت هنا وطبيت على الجنطة وما ادري شنو دست شي وصار هيك. شو مي مي مي، خلينا نوقف مكانك. مي شوف ادوس على الجنطة على شنو؟ تنزل على ثاني وحدة مال هذا الراس بي. سوي لعبي. اي هيك انا صار لعبي، هم هيك صار لعبي. وين؟ اي تمام صارت نفسي. لك هاي لك هاي ما قلت لي من زمان. ما ادري، توني سويت اصلا. شو سوى هاي؟ شو سوى هاي؟ شو سوى هاي؟ بعد تركض وراه تقول له وين جبت؟ وين جبت؟ غير ثواني. هو انا شو مدري من جبته؟ ورق اثنين علمني. تعال يلا خل نبدل، خل نبدل. خل نبدل. تعال. ايه بقيتها عريانه. مشينا على الدار، مشينا. لا تعال معي، تعال معي. بلا بلا، مشينا مشينا. بعدها عبالها bot. ولك من ساعة شفت 1000 M4. ما تشيلهم، خاف يطلع كل message. ابا بحسرة عليهم ضلعي. اي والله بحسرة. قل له عليها بحسرة. يا تعال تعال تعال، كم شو سنة علينا، تعالوا. بنات بنات بنات، رقم 4 رقم 3. رقم منصدم بعد ما اعرف يحكي، بعد ما تعرف السوق من صدمة. ترى احنا كنا نسوي كان مقلب باليوتيوب عادي ننشر. صحيح؟ اي والله. لكن منصدم ما تعرف السوق غالبنا، بعد ما تعرف السوق. انتهت. عادي ننشر مو؟ ما اعرف. شنو ما تعرفين؟ ليش تكذبون؟ ننشر لو لا؟ احنا ما نكذب، احنا نسوي اختباريه مال انسان، بس انت نجحت بيها. يعني انت ما ضحكت علينا وانطيتني ملابس. اي والله انطيتني ملابس خوش بنيه. اي والله، يعني اكو بعض الناس يتكبرون علينا لان لابسين هاي الفكتور. نصب عليها هسه ندور وايد ماكو. اشنو هاي سمعت الملابس انصدمت. سوق انت، سوق سوق. بعدي ما مستوعبة. ما مستوعبة الصدمة. اعطيني انا سوق، اعطيني. رايح له باش له. squad هنا، squad. push وانا غطرك push. يلا. بس شنو نسوي؟ تحالف، واقف تحالف، واقف. هلا يا شباب جواب. لك شوف تعال تعال، يعرفونا ذولي من المتابعين. تعال والله تعال ايكو. لك تعال تعال بسرعة اركب. هذا صديقكم الفوق؟ واحد واحد بالبيت. لا لا بالبيت، هذا مو صديقنا. تعال خلنا نصعد، تعال فوق بالبيت، هم بس ذولا الاثنين سووا تحت. فوق عدو لو لاعب؟ فوق عدو عدو، تعال. يلا بوش بوش انا وراك. شو جماعتنا؟ شو تعالوا. هذا ما يسوي تحالف؟ لك هلا بالمتابعين، هلا. شوف هذا بنص ال game يقول لك حلي. بعد ال game جاي نصور، جاي نصور مقطع هنا مقلب ال bot. باكر باكر راح ننشر على القناة. والله باكر تشوفوه على القناة. غنونا شو شنو غنونا؟ سوونا فعالية. هذا رقم 1، هذا اللي قدامكم هذا كاش ابو الانفور الثلجي، هذا ايكو، وانا حيدر. كم واحد؟ يا وليد يا وليد، ما هو نارو. اعطيني نكتة يضحكني اشحال Royal Pass. يلا يلا okay. نكتة يضحكني اشحال Royal Pass. اكو مطي، اكو مطي كبار صار مطي. شلون؟ اكو مطي كبار صار مطي. شلون هاي؟ شنو هاي؟ انت وين لقيت هذه الكلاوات؟ لا لا انت وين لقيت هذه؟ شوفنا واحدة قوية تسوى. قوية كون. وحدك وتضحك. يلا انا مو من جماعة النكت. نكتة. يلا يلا بس يلا ما عاد نكتة يغني لنا شعر شيء شعر. بابا اسمع اكو واحد اتعارك، هو اتعارك فوق السطح يضحك. شنو؟ بابا بس شلون عيد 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 ما سمعت. عيد عيد. اكو واحد اتعارك طلع فوق السطح يضحك. شنو؟ تو لقيت هالكلاوة، تو لقيت هالكلاوة. اسمع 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 هاي اسمع هاي اسمع هاي اسمع هاي. اكو دودة ما تاكل شكر، ليش؟ دودة تخاف يصير بيها دود. يا اسمع مرتبك. زين. لا لا حد يمشي. هذا انت من الطابق العاشر، انت من الطابق الخامس مالتي. شلون؟ ايه هذا انتحر من الطابق العاشر. ما خلوه انتحر من الطابق الخامس مرتين. ايه لا قديمة شيء جديد. اكو واحد يعرف يغني؟ مني طار صاح البصرة شنو هي اغنية؟ ولكم هذول خير شيء. تعالوا تعالوا للدار، تعالوا تعال تعال نزون. هسه شنو؟ اريد واحد يغني، واحد يغني، مو حتى هاي الاغنية حطها بداية الفيديو. شباب شباب اعطيكم مني. يلا نبدا بالبداية. يلا يلا احكوا. شباب يعني كسرت جناح والقطير. ايه ليش كسرت جناح؟ غير كسرت جناح الشاطئ. شنو هاي اغنية مسبة هاي؟ والله ما ادري. هاي نكتة. انت جاي تحكي. يلا يلا منو يغني، منو عنده شعر شيء؟ وقف وقف يلعبون دبل. يلا يلا لا لا يلا خي كتلونا. زين واحد يغنينا، واحد يغني طارش على البصرة. دخلني بداية الفيديو علاوي. يلا خلي بداية الفيديو. لا البصرة دقتني وحده سمرة سمرة يفوت. الله عاش. نسوي تحديكم، نسوي تحديكم، تعالوا نسوي تحدي. يلا يلا الزموا طاوات، عندكم طاوات؟ الزموا طاوات، عندكم طاوات؟ ما عندي طاوات. تعال بابا تتعاركون مع بعض. لا لا لا، من عنده طاوة؟ من عنده من عنده طاوة؟ من عنده طاوة؟ لا لا عندي لعبة أحلى من هاي. باع باع باع. هسه انت ما عندك هذا عنده طاوة. باع باع باع. اسمع، يواجهني يواجهني بطاوة، اللي يقتلني نشحن له. okay يلا تعال التوشي، تعال التوشي. عندي هذا، عندي هذا. يلا يلا ثبت درع. يلا تعال. يلا ولك مو اثنين، واحد. مو اثنينكم علي، مو اثنينكم علي، واحد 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 واحد. متت شنو؟ لا لا اوقف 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 اوقف. يعالج، اوقف، خليه يعالج، ما يصير، خليه يعالج، اوقف. معود ولا قصم جنب قصم. يلا يلا عالج يا ابوي. الله تشحله والله تشحله حيدر، احفظ اسمه. okay okay بس خليه يطير ال ID مالته. طيل ID جعباوي، جعباوي طيل ID. لك طاوته تتطور، هذا مفول بالطاوله. يلا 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 شو اسوي ازرق قلت لك؟ اوقف. بعد منو منو بعد يلعب؟ قلت لك ودي طرف داخل حيدر، طرف داخل حيدر جعباوي حتى يشحله. يلا سوي بعد وياهم علاوي، علاوي كمل وياهم علاوي. اقول لك هذا يلا يلا بعد منو عنده طاوه بعد؟ يلا اللي يقتل حيدر بالطاوه ايش حله؟ ولك هاي شنو شلون بسرعة يدمج لاعبي؟ بالعباس ماكو ايش ترى. والله عبوسي عبوس تشحله والله تشحله. هاي صار اثنين سيزونات طاح حظه علي. يلا ما يخالف. والله 1600 ب 600 ايش قد؟ بس هذا الاخير، بس ذاك الاخير. اعطيني اسم ما عندي درع. ودي طرف صداقه، تعال. قلت لك ودي طرف صداقه. يلا ودي طرف صداقه. ودي طرف صداقه عبوسي. صار. تعال تعال تعال، اعطيني شو اسمه. يلا حيدر العب يا. اعطيني درع ولك، اعطيني درع. ما عندي درع، هم اخذوا درعي. وقف. كمل كمل ضلعي، كمل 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 ضلعي، كمل كمل. يلا. اي طقيته screen، خي ودي طلب صداقه، خي ودي طلب صداقه حتى اوافق عليه. يلا يلا العب يا حيدر العب. هشام بالعباس ماكو ترى طقه واحده. هي وين؟ والله تعال تعال تعال، اقتلني طاوه، اقتلني، يلا اقتلني طاوه، اقتلني. طاوه. اقتلني اقتلني، كفو حبيبي بطل. طلب صداقه ودي. على راسي حبيبي. على راسي، على راسي. مو تنساني. يلا ماشي ماشي.